السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنبتدي نشرح chapter 15 which is macroeconomic issues and measurement. في البداية كده هنبدأ نتعرض learning outcome أو الأهداف اللي احنا المفروض نخرج بيها من الشابتر. أول حاجة بيقول لي macroeconomics looks at the economy as a whole dealing with such aggregate phenomena as gross and total output and living standards, commonly called economic growth, business cycles, inflation, unemployment, and balances of payment. في بداية شابتر 15 هنبدأ نتكلم على الماكرو ايكونومكس. في الشباتر اللي قبل كده كنا بنتكلم على المايكرو ايكونومكس أو الاقتصاد الجزئي. باختصار الاقتصاد الجزئي كان بيتكلم على الحاجات اللي ليها علاقة بالأفراد بالشركات بقطاع معين. أما الماكرو ايكونوميك بيتطرق للظواهر اللي شوية ليها علاقة بالدولة ككل the whole economy، زي مثلا البطالة ال unemployment الانفليشن أو التضخم، المشاكل اللي بتواجه الدولة أو بتواجه الاقتصاد عموما. تمام. فواحدة واحدة كده هو بيقول لي الماكرو ايكونوميك لوكس إن الماكرو ايكونوميك ده أو الاقتصاد الكلي بينظر للاقتصاد للإيكونومي as a whole ككل dealing with such as aggregate phenomena بيتعامل مع الظواهر الكلية as growth in total output بيتكلم على النمو في التوتال output في الاوتبوت ككل. living standards أو مستويات المعيشة commonly called أو اللي احنا بنسميها economic growth أو النمو الاقتصادي. البيزنس سايكلز اللي هي دوائر البيزنس سايكل اللي هي الانفليشن والديفليشن. الانفليشن unemployment أو البطالة and the balances of payment ميزان المدفوعات. Macroeconomics focus on the cycle in activity, whereas growth theory focuses on the determination of the long run turned into output. يعني الماكرو ايكونومكس بتركز على السايكل in activities, whereas growth theory focus on the determination وبتركز على long run turned in output. The GDP gap is the difference between actual GDP and its potential or related value. ايه ال GDP gap؟ هو عبارة عن ايه؟ طالما قلنا gap هو differences او الفجوة ما بين الاكشوال اللي هو الريال جي دي بي اللي حاصل دلوقتي and its potential الحاجة اللي احنا كنا بنتوقع ان احنا نوصل ليه. The total output of the economy as a whole is the sum of the value added by each firm or enterprise. يعني التوتال اوتبوت ده عشان نقدر نقيسه بنقيسه ازاي as a whole of some value، كل الفاليوز او كل القيم المضافة added by each firm or enterprise. كل شركة بنشوف كل الفاليو added اللي كل شركة بتضيفه للسوسايتي او المجتمع وبنحسب منه التوتال اوتبوت. جميل. طيب بعد كده بنتكلم على الجي دي بي. الجي دي بي يا جماعه اللي هو الجروس ناشونال او دوماستيك برودكت. الجروس دوماستيك برودكت can be measured as the sum of value added by all producers and the sum of income claims generated in producing goods and services or the spending on all final goods and services produced. ما زلنا في قياس الجي دي بي. ازاي ان انا اقدر اقيس الجي دي بي اللي هو الناتج الاجمالي المحلي can be measured ان انا اقدر اقيسه as the sum هو مجموع الفاليو added كل القيم بواسطة producers اللي هم المنتجين as the sum of income claims. الانكم claims اللي هي الانكمز او الدخول generated اللي بتخلق او بتنشأ in producing goods and services اللي هي ناتجة من ان انا بنتج الجودز دي او السيرفيسز
or as spending all final goods and services. يبقى هي عبارة عن الانكم والspending على الجود والسيرفيسز دي. GDP measured the value of what produced in this country, while GNI or GNP measures the income accruing to UK residents, including the net income from overseas. هيبدأ دلوقتي يفرق ما بين حاجة اسمها الجي دي بي والجي ان اي او الجي ان بي. الجي دي بي دي بتقيس the value of what is produced in the country أو in this country. هي بتقيس كل ال values اللي انتجت أو get produced in this country. ملهاش علاقة بقى مين اللي أنتجها، هل هو مستثمر أجنبي ولا حد بيشتغل في البلد دي أو مواطن أو أيا كان. أهم حاجة هي بتقيس كل ال values اللي get produced in this country. While GNI measures the income accruing to the UK residents. ال GNI بتختلف عن ال GDP إن هي بتقيس ال values أو ال incomes اللي حصلت في الدولة دي بس. هو هنا بيتكلم على ال UK لأن الكتاب إنجليزي، فهو بيتكلم على المواطنين بتوع ال UK United Kingdom including net income from overseas، مشتملة النت income من ال overseas. GDP is a specific measure of output in the market economy and is not a measure of welfare or happiness. ببساطة بيقول لي إن ال GDP هو عبارة عن قياس محدد للأوتبوت in the market of the economy، في السوق بتاع الاقتصاد، وليس مقياس للرفاهية أو السعادة. هنبدأ في الانترودكشن macroeconomic issues and measurement. يعني إيه macroeconomics؟ هنبدأ بقى الشابتر. Macroeconomics is output the economy as a whole. It studies aggregate phenomena such as business cycles, living standards, inflation, and the balances of payments. It also asks how government can use monetary and fiscal policies and instruments to help stabilize the economy. ببساطة وبالراحة كده، الماكرو ايكونومكس هو عبارة عن the economy as a whole، هو الاقتصاد ككل. كلمة as a whole دي كلمة مهمة ممكن تيجي في الام سي كيو. It studies هو بيركز على الاجريجيت فينومينا، الظواهر الكلية زي البيزنس سايكلز، الليفنج ستاندردز أو مستويات المعيشة، الانفليشن التضخم، الانemployment البطالة، and the balances of payment ميزان المدفوعات. It also هو كمان بيسأل how الجفرمنتس دي أو الحكومات can use their monetary and physical policy instruments، ازاي بيستخدموا الأدوات السياسية والنقدية عشان يحققوا ثبات في الاقتصاد ده. Why do we need macroeconomics؟ ليه احنا في حاجة للماكروeconomics؟ Macroeconomics is useful because it enables us to study events that affect the economy as a whole without getting into too much detail about the specific products and sectors. ليه هو مهم أو ليه إحنا في حاجة ليه؟ لأن هو مفيد. Macroeconomic is useful. ليه هو useful؟ Because دي الإجابة. It enable us، بيمكننا إن إحنا ندرس الإيفنتس اللي بتأثر على الاقتصاد ككل without getting into too detail، من غير ما إحنا ندخل في تفاصيل كتيرة about specific products، عن products معينة أو sectors معينة، قطاعات أو products. The GDP gap. إيه بقى ال GDP gap؟ Potential GDP is the level of national output that would be produced if the economy were operating as at its normal capacity or full employment. ال potential GDP اللي هو احنا بنتوقع ان احنا نحصل عليه is the level of national output، هو مستوى من الاوتبوت بتاع الناشونال دي that would be produced، اللي المفروض ان احنا ننتجه if the economy were operating، لو الاقتصاد شغال at its normal capacity
في الطاقة الطبيعية بتاعته of full employment level، إن الناس كلها بتكون بتشتغل full employment level، بس في الحقيقي مش ده اللي بيحصل. ومن هنا بتكون الجاب بقى عبارة عن إيه؟ is the difference between the actual GDP and the potential GDP. اللي حصل actual واللي احنا كنا بنتوقعه اللي هو potential GDP. measurement of national output. ازاي ان احنا بقى هنقيس national output. Each firm contribution to total output is equal to its value added, which is gross value of the firm's output minus the value of all intermediate goods and services. This is the output of other firms that it uses. ببساطة يعني إيه الكلام ده؟ كل شركة each firm contributes بتساهم في التوتال output. بتساهم ازاي؟ is equal to its value added، بالقيمة المضافة اللي هي بتحققها في الاقتصاد أو في المجتمع ده. which is the gross value، وهي بتكون gross value of the firm output ناقص the value of all intermediate good and services، القيمة بتاعت كل الجود والسيرفيسز اللي هي كانت intermediate، يعني مش final goods، هي كانت سلع وسيطة. that is the output of other firms، اللي هي كانت عبارة عن output لشركات تانية. that is uses اللي احنا بنستخدمه. goods that count as part of the economy's output and called final goods. All other are called intermediate goods. The sum of all values added produced in an economy is called gross value added at basic prices. Basic prices are the prices received by producers, net taxes on the products plus subsidies. يعني ايه؟ ببساطة كده بيقول لي إن الجودز that count as part of economy's output، إن السلع دي هي بتعد جزء من ال economy's output، إن إحنا نقدر نسميها الفاينل جودز اللي هي السلع النهائية. For example مثال رغيف العيش والدقيق، الدقيق بقول عليه intermediate good، يعني سلعة وسيطة، سلعة مش أنا مش هاكل دقيق، ولكن الفاينل جود اللي أنا بتكلم عنه إن هو رغيف العيش. All other are called intermediate، الباقي بقى بقول عليه intermediate اللي هو في المثال بتاعنا كان الدقيق. The sum of all the values added produced، مجموع بقى كل ال value added اللي أنا أنتجتها in economy بسميها gross value added at basic prices، بالأسعار الأساسية. The basic prices دي are the prices received by the producers، هي الأسعار المستلمة بواسطة البروديوسرز اللي هم المنتجين. net of taxes مخصوم منها التاكسز أو الضرايب plus السبسيدايز اللي هي الإعانات اللي ممكن تقدمها بعض الحكومات للشركات عشان تساعدها إن هي تكمل عملية إنتاج. measure of national output، قياس للnational output، الناتج القومي national output. Goods that count as part of economy's output are called final goods, all other called intermediate goods. The sum of all values added produced in economy is called gross value added at basic prices. Basic prices are the prices received by producers, net taxes on products plus subsidized. نفس الباراجراف ده كان في السلايد اللي قبل كده اتشرح. The circle flow of income, output and spending. هنتكلم بقى دلوقتي على السيركل فلو بتاعت الدخل بيروح فين وبيجي منين، بيطلع بره البلد ازاي وبيدخل تاني للبلد، ده من خلال السيركل فلو بتاع الانكم. The determination of GDP and national income can be represented as a circle flow of income and spending. تحديدات الجي دي بي، محددات الجي دي بي and national income والدخل القومي ممكن ان احنا نعرضها
من خلال ال circle flow of income and spending. The circle flow of income, output, and spending. Withdrawals of spending arise when income received is not spent on the domestic product. يعني ايه؟ يعني ايه withdrawals؟ الwithdrawals اللي هي الحاجات اللي انا بخصمها من الcircle flow of spending arise بتظهر امتى؟ when income received is not spent in the domestic economy. يعني انا خدت دخل ولكن ما اشتريتش بيه. خدت الدخل ده بتاعي حطيته في البيت. اذا ده بسميه withdrawals، اللي هو حاجة أنا أخدتها من الاقتصاد ما عدتش تدويرها تاني، ما اشتريتش بيها حاجة. Injection اللي هو العكس. Injection of spending are those that are not result of the domestic income receipts, but rather came from sources of other domestic income receipts. الانجكشنز دي أو يعني بالعربي هنقول إن هي زي الحقن، أو إن أنا ضخيت فلوس في الاقتصاد ده. الانجكشن of spending هو عبارة عن are not، هي مش ناتجة من الدوماستيك انكم ريسيبتس، مش ناتجه من الفلوس اللي انا اخدتها الانكم بتاعي، but rather come من سورسز تانية، من مصادر تانية. ديت السيركل فلو بتاعتنا نفهمها واحده واحده. اول حاجه السهم الاصفر ده بيقول لي الدوماستيك برودكت طلع منه سهم للدوماستيك هاوس هولد، وبيقول لي عليه ايه؟ ده الجنريتد income after tax income paid for factor service. يبقى الدوماستيك برودكت بتدي انكم للدوماستيك هاوس هولد، الناس اشتغلت وبالتالي بتاخد فلوس مقابل الشغل اللي هم اشتغلوه. طيب بعد كده الفلوس اللي احنا اخدناها دي كهاوس هولد قطاع عائلي، المفروض ان احنا هننفقها تاني عشان نشتري good and services. اذا السهم الاصفر بتاع البيمنت for good and services. تاني سهم اللي هو السهم الاخضر بيمثل ايه؟ السهم الاخضر اللي هو الانفستمنت. طب الانفستمنت ده انا بجيبه منين؟ بجيبه من حاجه اسمها financial system، اللي هو النظام المالي. هو ده اللي بطلع منه الانفستمنتس. الانفستمنتس دي بتكون انجكشن في السوسايتي او في الايكونومي. جميل لحد كده؟ تاني سهم اخضر معايا، خلي بالكم السهمين دول لحد دلوقتي بيمثلوا الانجكشن. اول سهم كان الانفستمنت، تاني حاجه كان spending on current production، او دي فلوس جايه من الحكومه بتدعم الصناعه دي. تالت حاجة الاكسبورتس، فلوس جايالي من بره، انا صدرت سلع او خدمات او وات ايفر، فبالتالي جات لي فلوس حطيتها في الدوماستيك بروديوسرز. على عكسه الامبورتس، فلوس خارجة من البلد طالعة ابرود، بره البلد، وبالتالي دي بقول عليها imports. السيفنج بيطلع منين؟ من البيمنت فور جود اند سيرفيسز. انا قبضي 1000 جنيه، صرفت 800 وخدت 200، عملت لهم سيفن. بعمل لهم سيفن فين؟ في الفاينانشال سيستم اللي هي البنوك. يبقى الفاينانشال سيستم بتاخد السيفنج وبتدي انفستمنت. جميل. تالت حاجة التاكسز دي الفلوس اللي رايحة للهاوس هولد، قبل ما تروح للهاوس هولد بيختصم منها او بيقتطع منها حاجة اسمها تاكسز، الضرايب دي مين اللي بياخدها؟ الجفرمنت. يبقى ده ببساطة كان السيركل فلو، فهمناها واحدة واحدة. هيبدأ دلوقتي يشرح نفس الكلام. Individuals provide labor to firm and they buy the firm's outcome. يعني الانديفيدوالز الافراد provide labor بيقدموا العماله للفيرمز، and they الانديفيدوالز برضو buy the firm's output بيشتروا من الشركه الاوتبوت بتاعتها. الناشونال output or income can be measured from the expenditure side in the terms of expenditure of the final output, or an income side in term of value added and factor income generated.
واحدة واحدة وببساطة. الناشونال اوتبوت اللي هو او الانكم ده can be measured، ممكن ان نقيسه from the expenditure، من الاكسبنديتشر sides او من الجانب الانفاق، in the terms of expenditure on final good او final output اللي هو الانفاق على السلع النهائية، or income side أو من جانب الدخل in the terms of value added and factor income generated. Saving, taxes, imports represent a leakage from circle flow. يعني السيفنج والتاكسز والimports، السيفنج اللي هو أنا بشيل فلوس، تاكسز اللي هو انا خصمت برضو فلوس، الامبورتس طلعت فلوس بره البلد، كل ده بقول عليه ليكيج اللي هو فلوس طلعت، فلوس خصمتها من السيركل فلو. طيب الانفستمنت، الجفرمنت كونسامشن، الاكسبورت، دول بيمثلوا العكس، represent injection into the circle flow. For any equilibrium level of national activity GDP, injection must equal leakage. يعني في أي مستوى توازن for any equilibrium level of national GDP لازم الانجكشن يساوي leakage. So saving plus taxes plus import must equal investment plus government plus exports. أعتقد مفهوم. السيفنج والتاكسز والامبورت لازم يساوي الانفستمنت، الجفرمنت كونسامشن اند الاكسبورتس. هنقف عند الجزئيه دي. يا رب الشويه اللي فاتوا دول يكونوا مفهومين. شكرا، توفيق.